في غابة بنشوف بنت اسمها ستاسي وهي بتحاول تصطاد عصفورة من على الشجرة، لكنها بترتبك وبتصعب عليها العصفورة. فبتيجي ناسكا والدتها وبتسألها ليه ما اصطادتش العصفورة، فبتقول لها انها سمعت صوته وحست ان هو بيكلمها. فبتتجاهل ناسكا كلامها وبيدوروا مع بعض على اي طائر يصطادوه لانهم جعانين ومش معاهم اي اكل. وفجأة بتقع ستاسي على الارض وبتتشبك رجليها في مصيدة للحيوانات، فبتحاول والدتها تساعدها وبتخلع المصيدة من رجليها وبيرجعوا للمكان اللي هم عايشين فيه. وبنكتشف ان هم عايشين في عربية قديمة وبيكونوا هربانين من الشرطة. وبتبدأ الأم تحاول تعالج الجرح اللي في رجل ستاسي لكنها ما بيكونش معاها أدوية. وبنكتشف إنهم هربانين من الشرطة الأمريكية لأنهم بيقبضوا على كل الأطفال اللي سنهم أقل من 18 سنة وبيودوهم مؤسسة عشان يبقوا جنود في المستقبل، وده لأن أمريكا في حرب مع دولة تانية. وفجأة بتسمع ناسكا صوت غريب وبتاخد سلاحها وبتطلع عشان تعرف مصدر الصوت، فبتلاقي طيارة آلية بتتحرك وبتراقب المكان وبتصور كل حاجة في المكان. فبتضرب النار على الطيارة وبتوقعها على الأرض، وطبعا الطيارة بتكون مسجلة كل اللي بيحصل ده. فالشرطة طبعا بتعرف كل حاجة وبتضطر ناسكا انها تولع في العربية بتاعتها وبتاخد بنتها وبيهربوا. وبيطلع الصبح عليهم وهم ماشيين في الغابة، وبتكون ستاسي تعبانة جدا بسبب الجرح اللي في رجليها لحد ما بيوصلوا البحيرة وبيركبوا مركب وبيمشوا. وبعد شوية بيوصلوا لمدينة نيويورك، وبتكون الأوضاع سيئة جدا بسبب الحرب وانتشار الفيروسات. فبتحط ناسكا إشارة على وش بنتها عشان محدش يلاحظ ان بنتها صغيرة. وبعدها بيمشوا وبيحاولوا يدوروا على أي ملجأ يستخبوا فيه. وأثناء ما كانوا ماشيين بيسمعوا الأخبار اللي في الإذاعة، وبتكون بتتكلم عن هروب أطفال من أكاديمية الشرطة. وبيحذر المذيع الناس وبيقول لهم إنهم لازم يودوا أولادهم للأكاديمية عشان يتجندوا، وبيقول لهم إن أي حد هيخبي ابنه عن الشرطة هيتعاقب لأن دي جريمة. وطبعا ناسكا بتتجاهل التحذيرات دي وبتلاقي بيت مهجور وبتقرر إنها تقعد فيه مؤقتا هي وبنتها ستاسي. لكن فجأة بتلاقي شخص غريب جاي عليها وبيسألها عن بنتها، فبتتوتر ناسكا هنا وبتحاول إنها تدافع عن ستاسي لأنها فاكرة إنه واحد من الشرطة وعاوز يقبض على بنتها. لكن الشخص ده بيحاول إنه يهديها وبينادي على ابنه قدامها وبيقول لها إن هو كان فاكر إن ابنه هو الطفل الوحيد اللي لسه حر، وده لأن الشرطة قبضت على كل الأطفال. فبتطلب منه ناسكا إنه يبعد عنها عشان هي مش واثقة فيه. وبعدها بتدخل البيت هي وبنتها عشان يرتاحوا. وبعد شوية بتخرج ستاسي من البيت وبتحاول تكتشف المكان، فبيجي الطفل اللي بابا كان بيكلم ناسكا وبيعرض عليها إنهم يتمشوا مع بعض. فبيوريها طيارة مكسورة من الطيارات اللي الشرطة بتستخدمها عشان يراقبوا المكان. وفجأة بتشتغل الطيارة وبتصور كل اللي بيحصل، وبدون مقدمات بتيجي ناسكا وبتكسر الطيارة بسرعة وبتقرر إنها تستخبى هي وبنتها عشان الشرطة أكيد شافوا كل حاجة. وبالفعل بتيجي الشرطة وبتحاصر المكان كله وبيقبضوا على الطفل اللي كان مع ستاسي. وبتكون ناسكا وبنتها مستخبيين في مستودع قديم وشايفين كل اللي بيحصل. ولحسن الحظ بتمشي الشرطة من غير ما يحسوا بناسكا وبنتها، فبتقرر إنها تتحرك من المكان ده عشان الشرطة ما ترجعش مرة تانية لنفس المكان ويقبضوا عليهم. وبعد شوية بيوصلوا لمركز مدينة نيويورك وبتكون منطقة فيها سكان. فبتحاول ناسكا إنها تخفي بنتها عشان محدش يلاحظ إنها طفلة. وأثناء ما بيكونوا ماشيين بيشوفوا على شاشة عرض في الشارع إعلان عن أكاديمية الشرطة، وبيتكلموا فيه عن مدى الاهتمام والرعاية بالأطفال في الأكاديمية. وكان من ضمن الأشخاص دي ولد اسمه بايبر. فبتقول ناسكا لبنتها إن بايبر ده يبقى ابن صديقتها روب. وفجأة بتيجي طيارات الحكومة وبتبدأ ترمي للناس أكل لأن الموارد في أمريكا بقت قليلة جدا والشعب بيعاني من الفقر. فبتستغل ناسكا الموقف ده وبتاخد بنتها بسرعة قبل ما حد يشوفهم، وبتروح لبيت صاحبتها روب عشان تستخبى عندها فترة. فبتتعرف روب على ستاسي وبتحاول تتكلم معاها وبتديها أكل عشان تأكل القطة بتاعتها. وبالليل بتتكلم ناسكا مع صديقتها روب وبتقول لها إنها شافت ابنها بايبر في شاشات العرض. فبتقول لها إن ابنها اتخرج من الأكاديمية وبقى طيار وبيخدم بلده وعايش عيشة كويسة، وبتنصحها إنها تسلم بنتها ستاسي لأن ده أفضل ليها ولمستقبلها. فبترفض ناسكا كلامها وبتقول لها إنها لو سلمت بنتها للأكاديمية مش هتشوفها مرة تانية. والدليل على ده إن بايبر اتخرج من الأكاديمية ولحد دلوقتي والدته ما شافتوش. فبتتأثر روب هنا بالكلام ده وبتقول لها إن ستاسي مصابة في رجليها ومفيش أي دواء في الصيدليات، والحل الوحيد عشان تعالجها هي إنها تسلمها للأكاديمية عشان يهتموا بيها. وتاني يوم بتلاحظ ناسكا إن بنتها حرارتها مرتفعة، وطبعا ده بسبب التهاب الجرح اللي في رجليها. وفجأة بتسمع صوت عربيات الشرطة فبتبص من الشباك وبتشوف ضباط الشرطة وبيكونوا بيفتشوا كل البيوت عشان يدوروا على الأطفال وياخدوهم للأكاديمية. وبدون وعي ناسكا بتشيل بنتها ستاسي وبتحاول إنها تهرب بيها، لكن للأسف بتلاقي الشرطة محاصرة المكان كله ومفيش أي سبيل للهروب. وبترجع تاني لبيت صاحبتها روب وبتكون متوترة لأن ما قدامهاش حل غير إنها تسلم بنتها للشرطة. فبتقول لها روب إن الشرطة هتعتني ببنتها وهيعالجوها، وبدون أدنى تفكير بتودع بنتها وبتخرج للشرطة وبتقول لهم عن مكان ستاسي وإنها مريضة ومحتاجة علاج. وبعدها بتمشي وهي متأثرة بسبب اللي عملته وبتبدأ تعيط عشان اتخلت عن بنتها. وبيفوت بعد كده 10 شهور وبتصحى ناسكا من النوم وبتكون عايشة لوحدها بعد ما سلمت ستاسي
بتمثل أكاديمية الشرطة، وبتروح تقابل صديق ليها اسمه مايك واللي بيكون واضح عليه إنه معجب بيها، فبيطلب منها إنها تقابله بكرة في المركز التجاري عشان يوريها حاجة مهمة. فبتوافق نيسكا، وبعدها بتروح لحدود مكان عسكري بيسيب فيه الأهالي هدية تذكارية لأطفالهم عشان يفتكروهم دايما. فبتسيب نيسكا لعبة لبنتها ستاسي عشان تفتكرها، وبتعيط على فراقها. وبعد شوية بترجع للحي السكني اللي هي عايشة فيه، وبتلاقي الشرطة بتقبض على واحد ساكن جنبها. فبتقول لها جارتها إنهم قبضوا عليه عشان شغال في خلية إرهابية بيهجموا على أكاديمية الشرطة وبيهربوا الأطفال. وفي الوقت ده بتكون ستاسي في أكاديمية الشرطة، وبتكون متأثرة عشان والدتها تخلت عنها. وبعدها بتروح للتدريب مع كل الأطفال اللي في سنها، وبتحاول إنها تتعايش مع البيئة اللي هي عايشة فيها. وبعد شوية بتيجي مديرة الأكاديمية وبتقول لكل الأطفال إن الامتحان كمان أسبوع، وأفضل واحدة فيهم هتنتقل لأكاديمية البالغين في منطقة أميرسون، ودي المرحلة النهائية لأكاديمية الشرطة واللي من خلالها هيتعينوا جنود. وبيبدأ الأطفال يقولوا القسم بتاع الشرطة، لكن ستاسي ما بتقولش لأنها مش متقبلة المكان اللي هي فيه وبتكون عاوزة تهرب. وتاني يوم بتروح نيسكا عشان تقابل صاحبها مايك زي ما اتفقوا، فبيقول لها إن هو قدر يجيب سكن في منطقة أميرسون عشان يعيشوا حياة أفضل، وده لأن المنطقة دي بيعيش فيها الطبقة المتوسطة من الناس واللي عايشين حياة كويسة. وبعدها بيقول لها إنها لما تنتقل لمنطقة أميرسون هتقدر تشوف بنتها لما تتخرج من الأكاديمية. فبتنبهر نيسكا وبتوافق، وبالليل بتروح لمبنى أكاديمية الشرطة أملا إنها تشوف بنتها ستاسي، لكن فجأة بتشوف شخص قاعد وماسك لابتوب، وشخص تاني بيهرب أطفال من الأكاديمية. فبتفتكر إنهم عصابة وبيخطفوا الأطفال وبتهجم عليهم. فبيمسكها واحد اسمه ليو وبيربطها وبيحط وشها على وشها عشان ياخدوها معاهم. وبعد شوية بتكون نيسكا مربوطة في بيت العصابة، وبتسألها القائدة بتاعتهم كانت بتعمل إيه عند الأكاديمية. فبتقول لها إنها من منطقة الشمال وإنها جت هنا عشان تشوف بنتها. فبتتفاجئ القائدة وبتأمر رجالتها إنهم يفكوا نيسكا وبيبدأوا يضيفوها. وبعدها بتوجه كلامها لليو اللي خطف نيسكا، وبتقوله إنها أكيد الشخص اللي هم بيدوروا عليه. وبعد شوية بتقعد نيسكا مع العصابة اللي خطفتها، وبتتفاجئ إنهم مش عصابة ولا حاجة، وإنهم مجرد قبيلة معادية لأساليب الشرطة وبيحاولوا يساعدوا الأطفال ويهربوهم من الأكاديمية. وبتيجي ست عجوزة وبتقول لنيسكا إن في أسطورة بتقول إن هيجي واحدة من أرض الشمال بيسموها الحارسة وهتنقذ كل الناس من ظلم الشرطة. وبما إن نيسكا من أرض الشمال فأكيد هي الحارسة دي، لكن بتكون نيسكا مش مقتنعة بالكلام اللي هي بتقوله. لكن بعدها بيحتفل كل أفراد القبيلة لأنهم لقوا الحارسة. ولما بيخلص الاحتفال وبتنام القبيلة بتروح نيسكا عشان تكتشف المكان، وبتشوف الأطفال اللي هم أنقذوهم، وبتفهم إنهم قبيلة كويسة وبيساعدوا الناس. لكن بتتأثر لما بتشوف الأطفال وبتفتكر بنتها ستاسي. وتاني يوم بتروح نيسكا لزعيمة القبيلة وبتقول لها إنها عاوزة تمشي. فبتعترض زعيمة القبيلة وبتقول لها إن بنتها ستاسي في خطر، وإن أكاديمية الشرطة مكان سيء جدا لأنهم بيدربوا الأطفال تدريبات قاسية جدا عشان يحولوهم لأسلحة بشرية وبيستغلوهم في الحرب مع دول تانية. وبتحاول نيسكا إنها تستوعب الموضوع، فبتقول لها زعيمة القبيلة إنهم ممكن يساعدوها ويهربوا بنتها ستاسي من الأكاديمية. فبتقول لهم نيسكا إنها مش مقتنعة بكلامهم لأنها شافت على التلفزيون طريقة معاملة الأطفال في الأكاديمية وإنهم عايشين عيشة كويسة جدا. فبيقطعها ليو وبيقول لها إن الشرطة بتغسل دماغ الأطفال تماما وبتغير لهم تفكيرهم في الحياة، عشان كده لو بنتها ستاسي اتخرجت من الأكاديمية هتكون شخص تاني خالص. فبتتجاهل نيسكا كلامه وبتقرر إنها ترجع للمدينة مرة تانية وما بتفكرش في موضوع إنها تهرب بنتها. فبيقول ليو لزعيمة العاشرة إن نيسكا مش هي الحارسة لأنها مش عاوزة تهرب بنتها. فبتقوله إن نيسكا خايفة وإنها محتاجة حد يكون جنبها عشان يدعمها. وفي الوقت ده بتكون ستاسي في الأكاديمية وبتشوف حمامة بتطير على السور، فبتتكلم معاها بلغة غريبة وبيكون واضح كده إنها بتقدر تتواصل مع الحيوانات والطيور. وبالليل بتحاول إنها تهرب من الأكاديمية وبترمي حبل من السور، فبتشتغل أجهزة الإنذار وبيتم القبض عليها. وعلى الجانب التاني بترجع نيسكا للحي السكني بتاعها وبتلاقي معظم جيرانها ماتوا بسبب الفيروس المنتشر. فبيجي صديقها مايك وبيلبسها وشها على وشها وبيقول لها إنهم لازم يتحركوا النهارده وبيروحوا لمدينة أميرسون زي ما اتفقوا. وبتروح نيسكا لبيت صاحبتها روب وبتكون رايحة عشان تطمن عليها. فبتقول لها روب إن الحكومة نشرت الفيروس في الأكل اللي كانت بترميه للشعب، وده عشان يقضي عليهم ويقللوا الكثافة السكانية. وبتتفاجئ نيسكا بكلامها ده وبتطلب من مايك إنه يخلي روب تروح معاهم لمدينة أميرسون. فبيوافق مايك، وفي طريقهم بيلاقوا الشرطة بتخلي المدينة وبيجمعوا كل السكان اللي ما اتصابوش بالفيروس وبيجبروهم إنهم يركبوا عربية عشان ينقلوهم لمدينة تانية. فبيضطروا للأسف إنهم يركبوا. وبيقول مايك لنيسكا إن معاه قنبلة غاز وهيحدفها في العربية عشان يشتت ضباط الشرطة ويهربوا. وأثناء ما كانوا في العربية بتشوف روب ابنها بايبر مع ضباط الشرطة، فبتنادي عليه وبتطلب من الشرطة إنهم يخلوها تشوف ابنها، لكن الشرطة بترفض وبيجبروها إنها تقعد. وفجأة بيحدف مايك قنبلة الغاز في العربية وبتهجم نيسكا على ضابط الشرطة وبتضربه لحد ما بيفقد الوعي. وبتاخد سلاحه وبتخرج من العربية هي وصديقتها روب. فبيلاقوا بايبر واقف قدامهم وبيهددهم ما يتحركوش. فبتحاول روب إنها تقرب منه
منه، لكنها بتتفاجئ ان ابنها مش فاكرها، وفجأة بيضرب عليها نار وبيقتلها، وبعدها بيضرب النار على مايك وبتيجي الرصاصة في ايده، فبتتضايق ناسكا على موت صاحبتها وبتاخد المسدس بتاعها وبتقتل بايبر. وبيجي ليو اللي بينقذ الأطفال من الأكاديمية، فبتروح ناسكا لصديقها مايك وبتربط الجرح بتاعه وبتعتذر انها مش هتقدر تروح معاه لمدينة اميرسون لانها قررت في اللحظة دي انها تهرب بنتها من الأكاديمية بعد ما شافت بايبر بيقتل امه. وبعدها بتمشي وبتروح مع ليو وبتركب العربية بتاعته، وبتكون متأثرة جدا بسبب موت صاحبتها. فبيقول لها ليو ان في عرافة في القبيلة بتاعتهم شافت المستقبل وتوقعت كل اللي بيحصل ده، وكانت عارفة ان الحكومة هي اللي بتنشر الفيروس عشان تقلل الكثافة السكانية، عشان كده الأسطورة بتقول ان الحارسة هي الوحيدة اللي هتقدر توقف كل ده. وفي الوقت ده بيتم الإفراج عن ستاسي بعد ما اتقبض عليها وهي بتحاول تهرب من الأكاديمية. فبتيجي المديرة وبتحاول تقنعها انها تتأقلم مع الوضع، وبتقول لها ان مامتها اتخلت عنها، وبتوريها فيديو لمامتها وهي بتسلمها للجنود وبتقول لهم على مكانها. فبتتأثر ستاسي وبتكون حالتها النفسية سيئة جدا. وبعد شوية بتروح للتدريب مع الأطفال، وبيكون التدريب على التعامل مع الأسلحة، وبيجي الدور على ستاسي وبتركب السلاح بسرعة مدهشة وبتحقق رقم قياسي في التعامل مع الأسلحة. فبتغير منها واحدة من الأطفال وبتقول للمديرة انها كانت بتغش، فبتتضايق ستاسي وبتروح عشان تضربها، وبيكون واضح عليها انها مضطربة نفسيا بسبب ان مامتها اتخلت عنها. فبتتفرج عليها المديرة وبتكون معجبة جدا بقوتها وذكائها، وبتقرر انها تنقل ستاسي لأكاديمية الشرطة للبالغين في مدينة اميرسون. وبدون وعي بتوافق ستاسي على القرار ده. وعلى الجانب التاني بتكون ناسكا مع افراد القبيلة وبيتفقوا انهم يروحوا الأكاديمية عشان يهربوا الأطفال. وبتقول زعيمة القبيلة ان اللي هيقوم بالعملية دي هي ناسكا، وهيكون معاها ليو، وهيكون معاهم واحد تاني عشان يخترق نظام الحماية بتاع الأكاديمية. وبالليل بيتحركوا هما التلاتة وبيروحوا للأكاديمية عشان يهربوا الأطفال. فبيدخل ليو وناسكا من الممر الخلفي للمبنى، وبيكون معاهم شخص تاني بيحاول يخترق نظام الحماية عشان يساعدهم يدخلوا المبنى من غير أي عوائق. وبالليل بيقدروا يدخلوا الأكاديمية، وبعدها بيدخلوا يعطلوا الكاميرات عشان محدش يشوفهم. وبعد شوية بتروح ناسكا لأوضة الأطفال وبتلاقي بنتها ستاسي، فبتحاول تصحيها عشان تهربها، لكن بترفض ستاسي انها تروح معاها عشان هي اتخلت عنها. فبتعتذر لها ناسكا عن اللي هي عملته وبتقول لها انها كانت خايفة عليها لكنها ما تقدرش تعيش من غيرها. فبتبدأ ستاسي انها تتأثر بكلامها وبتقرر تهرب معاها. وفجأة بيرجع حارس نظام الحماية وبيلاقي ان في عطل في الكاميرات، فبيفهم ان في حد دخل الأكاديمية وبيشغل جهاز الإنذار. فبيجي حراس الأمن وبيفتشوا المكان كله. وفي الوقت ده بيحاول ليو انه يستخبى، لكن بتيجي طيارة آلية عشان تقتله، لكن بتقدر ناسكا انها تنقذه في آخر لحظة وبتضرب نار على الطيارة وبتدمرها. وبعدها بتطلب من بنتها ستاسي تجمع كل البنات اللي في الأكاديمية. فبتروح ستاسي لأوضة البنات بسرعة وبتبدأ تصحيهم عشان يروحوا معاها، وبتنجح ناسكا وليو في انهم يهربوا البنات من الأكاديمية. وتاني يوم بيكتشف أفراد القبيلة ان الشرطة عرفت مكانهم وجايين عشان يقبضوا عليهم عشان بيخطفوا الأطفال من الأكاديمية. فبتأمرهم زعيمة القبيلة انهم يحاربوا الشرطة لحد ما ناسكا ترجع هي والأطفال. وبالفعل بتوصل الشرطة وبتحاصر المكان وبتحدف عليهم قنابل غاز من كل مكان. وبيجي ليو مع ناسكا وباقي الأطفال وبيقول لأفراد القبيلة ان الشرطة طالما محاصرة المكان فده معناه انهم عاوزين يقتلوهم مش يقبضوا عليهم. فبتطلب منهم الشرطة انهم يسلموا نفسهم، لكن كل أفراد القبيلة طبعا بيرفضوا. وبتيجي الطيارات الآلية عشان تضرب عليهم نار، لكن فجأة وبدون وعي بتروح ستاسي قدام رجالة الشرطة. فبتحاول ناسكا انها تمنعها، فبترفع ستاسي ايديها للطيارات وبتتكلم بلغة غريبة وبتقدر تتحكم فيهم تماما. فبيفهم كل أفراد القبيلة ان ستاسي هي الحارسة مش مامتها وانها عندها قدرات خارقة. فبتوجه ستاسي الطيارات ناحية رجالة الشرطة وبتأمرهم ينسحبوا، وإلا هتخلي الطيارات تضرب عليهم. فبيضطر كل رجالة الشرطة انهم يسمعوا الكلام وينسحبوا فعلا، لكن بيكون في جندي مستخبي وبيضرب نار على ستاسي. فبتيجي ناسكا في آخر لحظة وبتاخد الرصاصة مكان بنتها، فبيقتل أفراد القبيلة الجندي ده. ولحسن الحظ الرصاصة بتيجي في كتف ناسكا وما بتموتش. فبتعتذر لبنتها مرة تانية عشان اتخلت عنها وبتقول لها انها سعيدة عشان هي الحارسة، وبتوعدها انها مش هتتخلى عنها ابدا تاني. وبس كده بيخلص الفيلم.